خالي؟ هلا بالغالي، هلا. شو ما تعمل؟ بشرب متي يا غالي. بس انت على جبهة ومسلحين حواليك وبجوبر. حتى لو اني بجوبر مسلحين يعني فيهم يفوتوا لجوا مثلا، هون نحن موجودين هون. ليك عم بشرب متي وما احلى. عشت عشت يا بطل. عم بيقولوا انه المسلحين فاتوا على الشام، كذب الحكي. عشت يا طيب. ولا كلب فات، طالما نحن موجودين هون تحت رعاية السيد الرئيس بشار الأسد مستحيل يفوتوا. محطة الدخنة ديك يا الله. شفت اللمعة؟ يا محمد عم تأرجل؟ في مسلحين حواليك وبدهم يفوتوا على الشام عم يقولوا. مسلحين ولا حد بيسترجي يفوت لهون، هذا كلياته حكي كذب. نحن موجودين هون على خط الجبهة، وهي شباب متة وأراجيل، واللي بده يفوت أهلا وسهلا. وعم نلعب طابة. اللي بده يفوت أهلا وسهلا. يلا. العافية. الله يعافيك. هلا. شلونك؟ هلا استاذ عروة. يا حبيب قلبي، شو عم تاكل؟ ايه والله. معلم في مسلحين وقنوات عم بيقولوا انه فاتوا الشام، شو رأيك؟ وين بده يفوتوا الشام؟ نحن شو عم نعمل لك؟ بارك الله فيك، ما انا خايف منهم ابدا. اعوذ بالله يا زلمة، انه كم كلب؟ عشت يا طيب. شلونك؟ طول ما في زلم موجود لك يا عمي، خسئوا ولا خسئوا يدخلوا هذه الشام. الشام الله حميها. زحفولي يا زلمة. زقفوله. شلونك؟ يا هلا يا شلون صحتك؟ الحمد لله رب العالمين. يا معلم، شو رايك المسلحين عم يقولوا رح يفوتوا الشام وعم يقولوا انهم فاتوها؟ والله غير عجزتنا هي، بس تروح هي بفوتوا الشام. في سقف. الباب خلي هلا الباب. ايه كم واحد في جوا؟ شو هذا؟ قاعد ندخن سيجارة. إذا بسمع صوتك ولا راح أجي أدعس على شواربك. ها حياك. شو رايك باللي عم يصير هون؟ شغل ولا كيفك؟ هلا بالغالي. شو ما تعمل؟ عم غسل ثيابي. لكن بس في جنبك مسلحين وعم يقولوا فايتوا الشام ما بيهمونا، مرتزقة. لا بحقهم ورقة. عم بيقولوا المجموعات المسلحة وبعض القنوات انه هن فاتوا على كراج العباسيين وغيره، شو رأيك بهذا الحكي؟ لك فشروا يفوتوا، ما فشروا. طول ما عنا عايشين ما نخليهم لو على روحنا. لك مثل ما بيقولوا بالمسلسلات، الشام شامنا لو الزمن ضامنا. حلو كثير. لك على شو يفوتوا؟ على روحنا ما بنخليهم يفوتوا. عشت يا طيب. شقفة كم كلب أزعار حقه فرنكين صار بده يعمل حاله بيفهم. عاد يفوتوا. لك فشروا بنص عينهم.